التحالفات اللي انت او هذه الاداره نجحت انها تعملها، التحالف اللي معمول مع المملكه العربيه السعوديه ودوله الامارات ومملكه البحرين. مملكه البحرين لها مواقف محترمه جدا مع مصر على مدى السنين يعني، وخاصه في السنوات الاخيره اللي دول زي المملكة العربية السعودية وزي الإمارات وزي البحرين، يعني هذه القرارات الجماعية اللي مصر قدرت تاخدها مع هذه الدول وتكون قوة كبيرة في هذا الأمر. في الأزمة الأخيرة في الأزمة الليبية كان لمملكة البحرين موقف محترم جدا أيضا مع مصر. معنا الأستاذ علي بن محمد الرميحي وزير الإعلام البحريني. أهلا أستاذ علي، ازي حضرتك؟ يا مرحبا أخي العزيز. أهلا بأهلنا وحبايبنا من البحرين. مملكة البحرين دائما سباقة في مساندة الشعب المصري والإدارة المصرية. الله يحييك يا أخي العزيز. يا أخي أولا أنا أهنيك على هذا الحضور المتميز، وأهنيك على هذا التعاون من المسؤولين في الحكومة المصرية وتواصلهم معك في هذا البرنامج وهذا الحضور. أنا سعيد كإعلامي أن أشوف هذا التميز. الحمد لله يا فندم. لا يعني احنا بيشرفنا انه يعني المواطن المصري والعربي ياخد معلوماته بشكل مباشر من مصادره الرسمية، وحضرتك عارف قيمة هذا الأمر إعلاميا يعني. أكيد أنا يا أخي أولا أن ما يربط البحرين بمصر من علاقة أخوية بين صاحب الجلالة الملك المفدى وفخامة الرئيس المصري، ما يربط الشعبين الكريمين من ود واحترام متبادل. طبعا هذه نتاج لعلاقة حضارتين تمتد لتاريخ مشرف ومواقف مشرفة متبادلة. احنا في البحرين ارتباطنا بمصر ومواقفنا مع مصر كما هي مواقف مصر معنا دائما، هي مواقف وفاء. احنا دائما نقول حبنا لمصر بالفطرة. يعني انا استطيع القول انه لا يخلو بيت عربي اليوم لم تكن مصر في يوم من الايام الا لها الفضل عليه بعد الله في التعليم والطب والثقافة. مصر اللي كانت وما زالت لها الريادة في الدفاع عن الوطن العربي. من قدم التضحيات بالأرواح والمال والعتاد كمصر. لذلك ما تتعرض له مصر سواء كان من مؤامرات أعمال إرهابية أو حتى حملات إعلامية تستهدف أمنها القومي، هذا لم يكن وليد اليوم، لأن اليوم من يريد استهداف الوطن العربي يستهدف مصر والسعودية، خاصة وإحنا نشوف دول عربية أصبحت بقايا دول وتلاشت الدولة الوطنية فيها. يعني أخي العزيز أنا أود أن أؤكد أن من يعتقد ما يحدث اليوم هو تطور سريع لأحداث يعني غير متوقعة فهو يناقض نفسه. فالحكمة الحقيقة اللي تحلت فيها القيادة المصرية طوال السنوات الماضية هي امتداد لسياسة مصرية ثابتة. معالي الوزير احنا نعم. شفنا موقفكم الواضح والصريح والسريع بعد الأزمة الليبية الأخيرة وخطاب الرئيس عبد الفتاح السيسي في سيدي براني، وهذا موقف مقدر طبعا لمملكة البحرين ولملك البحرين. نعم، احنا اخي العزيز مثل ما ذكرت لك يعني هذا الموقف الطبيعي بين اشقاء. وانا يعني احنا دائما ونؤكد ان الحكمه اللي تحلت فيها القياده المصريه يعني ما يعكرها صفو طموحات مدفوعه من متآمرين على اوطانهم او منتسبين للعرب اسما، بعضهم او اغلبهم مرجعياتهم خارج اوطانهم. يعني على سبيل المثال المؤامرة الإعلامية في محاولة تهميش الثقل الأمني لمصر عبر قنوات كالجزيرة القطرية ما أتى بنتيجة طوال 25 سنة. ظلت مصر كما هي عمق استراتيجي وثقل أمني لكل عربي، ما ينكر دورها في خدمة قضايا الأمة العربية إلا جاحد. يعني احنا نؤكد هذا الموقف دائما وأبدا. العلاقة بين القيادتين، العلاقة بين الشعبين علاقة متميزة تحملنا نحن كمسؤولين خاصة في الإعلام يجب إبرازها، تعزيز الثقة
من خلال الإعلام. وأنتم الآن بدوركم في مثل هذه البرامج يعني نهنيكم على هذا التميز، وأنا أشكرك جزيل الشكر أنك يعني أتحت لي هذه الفرصة للحديث إلى أشقائنا في مصر، وإحنا مشتاقين لكم كثير، ونتمنى إن شاء الله بعد هذا الظرف الاستثنائي إن شاء الله نكون بينكم دائما وأبدا. مع الوزير ان شاء الله نشوفك قريب، يا في مصر يا جيلكم ان شاء الله في البحرين، بلدنا واهلنا، ودايما بنحب، هي بلد جميله وعظيمه. انا زرت البحرين كثيرا واهلها بيكنوا كل الحب والاحترام للشعب المصري. انت شرف فيك، انت شرف فيك. شكرا جزيلا اخي العزيز. السيد علي بن محمد الرميحي وزير الاعلام البحريني، بنشكرك شكرا جزيلا. اما بتيجي في موقف زي ده بتعرف انت علاقاتك عامله ازاي. شايفين فرنسا بتعمل ايه؟ فرنسا قلب الدنيا في كل مكان مع الموقف المصري، سواء في القضيه الليبيه او في قضيه سد النهضه. موقف الفرنسي موقف قوي وحاسم، موقف الروسي، موقف السعودي، الموقف الاماراتي، الموقف البحريني، الموقف الأردني. دي علاقاتك، انت ما كنتش بتزرع في البحر. دي مسألة مهمة، ان انت ما بتيجي تشتغل. موقف الألماني، موقف الاتحاد الأوروبي، كل الناس دي واقفة معاك، واقفة معاك. مش أصلها مش علاقة يوم أو ليلة، أو كان في زيارة بيقوم بها الرئيس مرة فتم توطيد العلاقة. لا لا لا، دي علاقات مستمرة وبيتبني فيها تبادل تجاري وتبادل عسكري واتصالات هاتفية معلنة وغير معلنة. كل هذه الأشياء هامة جدا، ان انت اما تيجي بقى تاخد موقف تلقى العالم كله واقف معاك. طبعا مش كله يعني علشان بس ما نبالغش، ولكن البيلرز، القواعد، الأساسيات، الدول الهامة تلاقيها واقفه جنبك وواقفه معاك. مساله هامه جدا، ويمكن كان فيها رهان على انه مش هتعرف تعمل المظله دي. يعني في بدايه حكم الرئيس عبد الفتاح السيسي في 2013 كان في ناس كتير متخيله ان مش هيكون عندنا المظله دي، مشاكل وطالع من دوشه وثورتين وبتضرب فيك بره ومش عارف هتعمل ايه وازاي، ولا يا اوروبا هتبص لك ازاي. لا، الاتحاد الافريقي النهارده ده، الاتحاد الافريقي ده اللي عامل النهارده القمه المصغره. على فكره الاتحاد الافريقي لحق نفسه، الاتحاد الافريقي ده لحق نفسه، لانه الوضع كان خلص وصل لمجلس الامن، وهذه قضيه افريقيه بقى. هذه قضية أفريقية يجب فعلا أنه كان تتعامل معها الدول الأفريقية. الاتحاد الأفريقي ده كان منعك، كانت مصر تم تجميد عضويتها في 2013. النهاردة في كام سنة، في 5-6 سنين، أنت كنت رئيس الاتحاد الأفريقي السنة اللي فاتت. أنت النهاردة بيخش الاتحاد الأفريقي يقول لك أنا موجود أداة للتحكيم، وأداة للتنمية، وأداة للاستقرار مع الدول الأفريقية، وعلى رأسها مصر. فشيء عظيم جدا. حاضر، هنطلع فاصل إعلاني ونرجع تاني فقط.